محمد. अस्सलाम वालेकुम। क्यों बासित नहीं है, क्या हाल है? आप कहाँ गायब रहते हैं? वो कब शाया होगी हमारी किताब ज़ुरिख का लेक्चर जो है? Yes, this is going to the final proofreading, hopefully. अच्छा, when you give it over to Wahid, then who will recheck it after Wahid has done what he does to it? I shall. Oh, that's all right then. And Rabbi Saab will have to check. Right. Because Wahid has some tricks up his sleeves. Right? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. इस आयत قبل أن أبدأ الدرس على هذه الآية أود أن أقدم لكم بعض التصحيحات التي تلقيتها من ربا عن الدرس الماضي، فكانت هناك بعض الأمور تحتاج إلى التصحيحات وأود أن أبينها لكم. ولقد تكلمت أخبرتكم أن الأستاذ مي عبد الرحيم الذي كان نجل السيد حضرت نواب محمد علي خان الذي حدثت معه حادثة الشفاعة وكانت له أولاد، ولكنني قد تذكرت فيما بعد أنني أخطأت في هذه المعلومة. حضرت عبد الرحمن الذي كان أخاه الأكبر وكان رجلا صالحا وكان له كان يعظم ويحب المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام بشكل خاص، وكان له أولاد، لكن هذا لم يكن له أولاد. فحسنا حدث أن مياه خورشيد أرسل إلي الفاكس وذكرني، وإلا كان من المحتمل أن أنسى. فالآن تلقيت الفاكس من مياه خورشيد أحمد، فيقول أن مياه عبد الرحيم لم يكن له أولاد، ولكن كان أخوه الأكبر مياه عبد الرحمن خان كان له أولاد. والأمر الثاني هو أن السيد أحمد شهيد الذي بينت لكم أنني حسب ما أتذكر حسب ما قرأت في الماضي أن قضية قتله هو أيضا شكك فيه، فنجد هناك روايات تفيد أن السيد أحمد الشهيد الذي يسمى شهيد يوسف شهيد ولابد أنه نال مرتبة شهادته لكنه لم يقتل. ففي هذا الصدد أنني إن السيد حافظ مظفر أحمد أرسل إلي مقتبسا من ربوة ومن الكتاب الموثوق به، وهو للكاتب غلام رسول مهر عن سيرة السيد أحمد الشهيد. فهذا المقتبس هو ممتع وجدير بالقراءة وهو يؤيد ما قلت لكم أخبرتكم. فالسيد أحمد شهيد عنه كتب هذا الكاتب غلام رسول مهر وأن هناك اختلاف في استشهاد السيد أحمد شهيد وهناك عقيدة في غيبوبته. فهناك بعض محبيه ومريديه هم يعتبرونه ما زال حيا. فحسب بيان هذا المؤلف نجد هجوم السيد وإصابته بالجروح والروايات تفيق أنه هاجم ودخل في الجيش، لكننا لم نجد أي شهادة عن استشهاده. لكن هناك بعض الروايات أنه غاب عن ميدان الحرب واشتهر أن الشعب غجر هم أخذوه. ففي تلك المنطقة كانت هناك شعب غجر هم أخذوه في حالة المجروح أو في هذه الفوضى
في الحرب أخذه أصحابه إلى مكان وابتعدوا. فهذه الروايات تقال. فبعض الأكابر في سرحد هم أيضا رووا أنهم رأوا سيد أحمد شهيد حيا في بالاكوت، بينما الروايات الأخرى تقول أن زعيم السيخي سردار شيخ شير سينغ هو طلب من بلاد المسلمين معرفة الجثمان السيد أحمد شهيد، فإنه هو أيضا لم يكن متأكد أنه قد استشهد أم لا، فطلب من هؤلاء المسلمين أن يعرفوا هذا الجثمان. فهؤلاء المسلمون قالوا عن جسد بلا رأس، فقالوا هذه هي جثة الخليفة، لم يكن لهذه الجثة رأس، فهذا يقول حضرته هذه شهادته مشكوك فيه جدا. ثم بحث عن رأس ودفن مع هذه الجثة، فيقول حضرته من أين أخذوا هذا الرأس ودفن مع هذا الجسد؟ فهذا المدفون الذي يعرف قبر السيد أحمد شهيد وهو موجود في منطقة في بالاكوت عند ساحل النهر. فهذا الكتاب سيد أحمد شهيد، وهذا ما لخصت لكم المعلومات هي موجودة، هذه المعلومات موجودة في كتاب عن سيرة السيد أحمد شهيد للمؤلف غلام رسول مهر. كان قد حصل خطأ أيضا عن ابن عربي، وهو أيضا قد بينت لكم أنه كان في بالي شخص آخر ولكن ذكرت شخصا آخر، فهذا يحدث أحيانا. فعن ابن عربي كان في ذهني السيد شاه ولي الله محدث الدهلوي، قصة اعتقاده في نسخ 5 آيات. وبما أن المخ هو يعمل بسرعة ومشغول في مهمة قضية فلا يجد فرصة ليتوقف ويفكر في وقت في أمر، فهو يتكلم ما يخطر فمن القطع أن السيد شاه ولي الله محدث الدهلوي هو الذي اعتقد أنه قد حل جميع الآيات إلا ال5، وفي رأيه كانت 5 آيات هي منسوخة. فإنني أتعجب أن الذين كانوا معي في ذاك الوقت لماذا لم يقاطعوني، فلم يقولوا لي أنت تذكر ابن عربي وتتكلم عن ما قاله سيد شاه ولي الله محدث الدهلوي. فإمام صاحب ماذا قال؟ فقال يقول إمام صاحب يعني أنني أخبرتك، لكن يقول حضرته إنني ذكرت باحتياط حتى لم أسمع شيئا. ففي هذه المناسبة يجب أن تخبروا فورا أنه من الظاهر أن هذا زلة اللسان، ويحدث هذا مرارا في أثناء الخطاب، وفي أن يكون الإنسان منحمكا في موضوع فلا يستطيع أن يكون محتاطا في ذكر هذه الأسماء. على الأقل أنا عندي هذا الضعف، فقد ذكرت هذا قبل هذا مرارا، لكن الحمد لله إن الحافظ هو أخبرني من باكستان. هذا التنبيه جاء من رب، لكن لم ينبهني أحد من هنا، لكن هذا خاصة مع أن هذا المعلومة هي معروفة جدا ويجب أن يعرفها كل أحمدي، وخاصة هؤلاء الذين متخرجون في الجامعة الأحمدية، فيجب أن يعرفوا ذلك، كان يجب أن يعرفوا ذلك وينبهوني فورا. على كل حال ابن عربي أحيانا بخطأ يحدث فوائد أخرى، فمن شأن الله تعالى أنه إذا لم يكن الخطأ بظلم وعناد وحدث خطأ فيتولد منه بعض الأمور الجيدة، فأضيف إلى علمي وزاد علمي عن ابن عربي، وهو أن في علمي كان ابن عربي وحيد، مع أن هذا الأمر مهم جدا، أن ابن عربي هو اثنان شخصيتان، فكلاهما مشهوران بابن الأندلسي، وكلاهما من الأندلس، وكلاهما كان عالما جيدا في زمنه، وكلاهما هذا على مرتبة سامية جدا، ولكن في بينهما 170 سنة من الزمن. فالآن أخبركم لكي يزيد علمكم أيضا. فأين ذهبت تلك الروايات؟ فقد أخبرنا، قد أرسل إلينا الأستاذ مولوي دوست محمد صاحب. فانظروا كيف نحن في هذه الزمن السرعة، هو يرسل إلي فورا الفاكسات كما أننا نتكلم وجها لوجه ونتلقى هذه الأمور والمعلومات.
فهنا أود أن أخبر أن ما ورد في كتاب الإتقان في علوم القرآن، الشخص الذي ذكر في هذا الكتاب هو الشيخ الأكبر محي الدين ابن عربي الذي ولد في 560 من الهجرة وتوفي 638 من الهجرة. فهذه شخصية تعرف في الإسلام بالقاضي أبي بكر ابن العربي. وحضرة الشيخ محي الدين ابن عربي توفي في دمشق، وأما القاضي أبو بكر ابن العربي فتوفي في الأندلس، فكلاهما من الأندلس. فالقاضي أبو بكر ابن عربي له تصانيف كثيرة، مؤلفات كثيرة، فهذا هو القاضي. فهو أيضا من الأندلس، والثاني ابن العربي هو أيضا من الأندلس، وكليهما هناك مؤلفات كثيرة. وهؤلاء هو الثاني هو كتب بعض الكتب عن العلوم أيضا، وله كتاب قانون تأويل في تفسير القرآن وشرح جامع الترمذي وغيره. والشيخ الأكبر محي الدين ابن العربي له اسم الكامل محمد بن علي بن محمد بن أحمد بن عبد الله الطائي الحاتمي المرعسي المعروف بابن عربي محي الدين الشيخ الأكبر. أما الذي كان بعده 170 سنة فاسمه محمد بن عبد الله بن محمد بن عبد الله المعاشري الأندلسي الأشبيلي المالكي المعروف ابن العربي. هذه المعلومات من معجم المؤلفين والمجلد العاشر. فيقول حضرته هذا هناك بعض في المعلومات هناك تشويش ومعلومات متداخلة، نتقدم وسوف يتبين في لاحقا. فالملخص أن هذين الشخصيتان ابن عربي وابن العربي وكلاهما من الأندلس، وكلاهما كان عالما كبيرا وبارزا، ولكليهما مؤلفات كثيرة. فلهذا حصل هذا الالتباس بين ابن عربي وابن العربي. فيقول حضرته وهؤلاء هم يرسلون الفاكس بسرعة، ويجب أن يكتبوا بانتباه وحتى لا يحدث خطأ في هذا الفاكس، لأن هذا الفاكس الذي يرسله هؤلاء العلماء من باكستان فهم يكونون حريصين أن يصل إلي المعلومات، لكن بما أن هذه الفاكسات تصلني وأقرأها في اليوم القادم، لهذا يجب أن ينتبهوا ويكتبوا هذه الفاكسات بانتباه حتى لا يحدث الخطأ أو الالتبااس. على كل حال، أما الشيخ الأكبر محي الدين ابن عربي وعلاقته وموضوعه وتفسيره عن التنسيخ في القرآن، عن النسخ في القرآن الكريم، فالآن سوف نعود. القضية 5 آيات منسوخة، فلها علاقة بحضرة الشاه ولي الله المحدث الدهلوي. فهذا الشاه ولي الله المحدث الدهلوي فهو العالم الأخير قبل المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، الذي بفضل الله تعالى فهم جميع هذه الآيات وشرحها، وبين أن جميع الاختلافات قد كشفها الله علي، وإنني حللت جميع الآيات، وبقي فقط 5 آيات لم أستطع أن أحلها، وهي في هذه الآيات حدث النسخ. فالمسيح الموعود عليه الصلاة والسلام هو قد جاء وحل هذه الآيات ال5 أيضا، وأعلن بصراحة أنه لا يوجد هناك أي نسخ في القرآن الكريم، ومستحيل أن يكون أي نسخ في القرآن الكريم. فابن عربي هذا الشيخ الأكبر الذي هو كان أيضا يعتقد بالنسخ ويؤمن بالنسخ في القرآن الكريم. فالروايات التي وجدناها عنه، ففي هذه الروايات هناك حسب رأيي هناك 20 آية لم يستطع أن يحلها، فاعتقد أن في هذه 20 آية هناك نسخ، وفي روايات يقول حضرته هناك 21 آية. فهذا هو هناك أيضا التباس، من الذي قال 20 ومن الذي كان 21. على كل حال
هذه سوف تشرح لي وبعد ذلك تكتشف لي من الذي قال هذا ومن الذي قال 20 ومن الذي قال 21. على كل حال أن الحافظ مظفر أحمد هو ذكر هذا، فهو يقول عن نسخ أن عقيدة النسخ لابن عربي، فيقول أيضا هذا الأستاذ مظفر أيضا لم يشرح من هذا ابن عربي أو ابن العربي. فالمولوي دوست محمد هو بين لي هذه المعلومات من الكتاب الموثق عن ابن عربي، وبين أن هذان الشخصيتان ابن عربي وابن العربي. لكن ما أريد أن أقول أن السيوطي هو كتب في كتابه أن ابن العربي هو بين أن 21 آية هي منسوخة ولا آية غير هذه الآيات منسوخة. فحضرة الشاه ولي الله المحدث الدهلوي هو يقول في كتابه، يقول حضرة الشاه ولي الله المحدث الدهلوي في كتابه الفوز الكبير، وهذا من كلامه، يقول إن السيوطي ذكر عن رواية عن ابن عربي أو راجع ابن عربي أن 21 آية هي منسوخة وليس أكثر من هذه، لكن في رأيي 5 آيات فقط هي منسوخة. يقول حضرته هذا المقتبس من كتاب الفوز الكبير المطبوع في لاهور، وهذا الكتاب لحضرة الشاه ولي الله المحدث الدهلوي. فهذا قد وجدنا، في هذا الكتاب وجدنا كلا الأمرين، لكن هنا أيضا لم يسر من هو المراد من ابن عربي أو ابن العربي. على كل حال أي كان، يقول المولوي دوست محمد أن ابن عربي هو رأى 20 آية منسوخة، فهو أيضا المولوي دوست محمد أيضا ذكر كتاب الفوز الكبير للشيخ ولي الله المحدث الدهلوي، فهذا مذكور في كتاب الفوز الكبير. فملخص ما كتب السيد ولي الله الشاه المحدث الدهلوي أن بعض العلماء منه ابن العربي، وذكره هذا الرأي السيوطي أن 21 آية أو 20 آية هي منسوخة. لكن هذا المحدث الدهلوي يقول أما هذا الرجل المتواضع فقد حل جميع هذه الآيات وبقي فقط 5 آيات، ففي رأيي 5 آيات هي منسوخة. فيقول حضرته اتفق على 5 آيات أنه قد حلت بقية الآيات، وفي رأي المحدث الدهلوي بقيت فقط 5 آيات هي منسوخة في رأيي. يقول حضرته هناك تلقيت فاكسا آخر من العماد عبد الوهاب، وهو شرح لكلمة صعبة كان هناك، وكنت قد أخبرتكم أن ميتيورياتاسيست هذه الكلمة لم أجدها في المعاجم والكواميس، لكن قد يكون هناك مصطلح، فهو اتفق معي وقال إن هذا صحيح، ما ذهبت إليه هو صحيح، أن هذا مصطلح للعالم ساغن ولأصحابه، فهؤلاء هم يحبون هذا المصطلح، وهؤلاء الماهرة في هذه العلوم يحبون هذا المصطلح. لكن في المعروف بشكل عام عادة الناس لا يميزون ميتيورايت من ميتيور، كلاهما شيئان مختلفان، وهناك والذين هم ماهرة ومختصون بهذه العلوم فلهم علاقة بميتيور، فهذا قد أرسل إلي هذه التفاصيل،
हाँ उर्फ आम में صحيح ما قال أن ميتيور هي تلك الأجسام التي تطير في الفضاء بشكل عام ولا حصر لها، وهي تتولد باصطدام وارتطام الكواكب المختلفة، ولها وهي أيضا تصطدم مع بعض الكواكب ولها أحجام كبيرة وهي عملاقة. تلك كل هؤلاء هذه الميتيورز هي تسمى هذه الأجسام التي تطير في الفضاء هي تسمى ميتيورز، وإذا حاول إحداها الدخول في مدار الأرض واصطدم بها فاحترق في الطريق فتسمى ذلك الميتيور ميتيورايت، الميتيور الذي يريد الدخول في الأرض. فهؤلاء المختصون في هذا الشأن كارل ساغن، وهم هم لا يسمون مختصين في ميتيورايتس، فإنما هم مختصون بميتيورز، يعني في الكون كله الذين هم يدرسون ميتيورز وإن مبدأها وأحوالها وكيف هذه الأجسام تطير وما هي القوى التي تعمل عليها وما هي التي تؤثر فيها وما التي تتأثر بها. فكل هذا الموضوع لها علاقة بميتيورز وليس بميتيورايتس. فالميتيورايتس هو جزء كثير صغير من ميتيور. أما ميتيورايتس هذا ميتيوريتكس، فهذه العلوم التي تدرس ميتيورز فليس ميتيورولوجي. فميتيورولوجي هي علوم هو علم يدرس الطقوس والفصول، فيجب أن لا يحدث الالتباس بين ميتيوريتس وميتيورولوجي. فهل عرفتم الفرق؟ ماذا عرفت إمام صاحب؟ فيقول يشرح مرة أخرى: ميتيور هو تلك الأجزاء التي تطير في الفضاء وهي حرة، فالتي تحدث بارتطام واصطدام بعض الكواكب أو بتفجيرات، وهي لا حصر لها وهي تطير في الفضاء، وأحيانا هي تصطدم ببعضها، فهي ميتيورز. فميتيورايتس منها هي تلك التي تسعى الدخول في الأرض وهي تتلقى معاملة الشيطان المارد وتتبعه شهب النار وتحرقها وتحمي الأرض من شرها، فهي ميتيورايتس. فإن المختصين والمهرة في هذه العلوم هم ليسوا مختصين بميتيورايتس بل ميتيورز، وإن العلوم تسمى ميتيوريستكس. فهذه العلوم أخذها هذا العماد من معجم تشامبرز، وهذا المعجم هو كبير. وأما ميتيورولوجي فليس له علاقة بميتيورز، وإنما لها علاقة وهي تدرس علوم الطقس والفصول. وهذه ميتيوريتكس هي اشتق منها ميتيوراتسيست، وهذا الاصطلاح هذا المصطلح يحبه كارل ساغن وغيره من العلماء، فهم يستخدمون هذا المصطلح لأنفسهم. هل حلت جميع المسائل أو بقي ربما وهناك فاكس آخر؟ فهذا لازدياد الإيمان فقط. إن البرقية التي كانت قد أرسلت جاءت من كسولي، فأرسل الأستاذ مياں خورشید أحمد صورته، فهذا باسم حضرة المولوي شیر علي، ويبدو أنه كان يعرف اللغة الإنجليزية، وهو كان قد أرسل هذه البرقية وجاء الرد باسمه، فهذا باسمه بشير علي. وثم كتب قاديان بكي، وثم يقول sorry nothing can be done for عبد الكريم. فهذا موجود هذه البرقية الأصلية في السجل. والآن ابحثوا انظر إذا كان بقي شيء، فهل قد سددنا جميع الديون؟ فبقي شيء هناك ما تكلم الأستاذ بشير دار أن رمسيس الثاني لم يكن، بل كان يتكلم عن شخصية آخر فمنفتة، فيقول حضرته منفتة كان ابن الرمسيس، فهذا متأخر، وقبل ذلك كان سيتي.
والسيتي هو كان الوالد، وبعد ذلك كان رامسيس الثاني. فإنني قد فحصت ذلك، لكن ضمنيا أنا فحصت مرة أخرى. لكن الآن إن الرأي المتفق عليه من قبل العلماء الذي أجمعوا عليه، فيعني علماء اليهود والعلماء الآخرون، فهو أن رامسيس الثاني هو كان الذي في زمنه حدث الخروج. وقد تلقينا بعض الشواهد الكثيرة الذي إنني أقتنع على أنني أقتنع لذلك وأطمئن عليه، فهو أن المظالم التي حصلت بدأت فيقال أنها حدثت في عهد السيتي الذي هو كان والد رمسيس الثاني. ففي زمن السيتي أيضا حفظ حضرة الموسى في ولادته. فإذا عددناها في زمن رمسيس الثاني فهذا الحادث لا ينضبط تاريخيا، لأنه حكم لمدة طويلة. فمتى هاجر ومتى عاد، وعندما عاد وكان رمسيس على الأغلب كان قد مات. ثم بدأ سلسلة هذه الآيات والبراهين، فزمنه يكون قريبا جدا من حضرة المسيح، حيث لا يبدو يتجاوز 1000 أو 100,000 سنة، وهذا خطأ، لأن زمن 1300 سنة. فإن الجماعة تميل إلى طبع على أن المسيح بما أن له المشابهات ومماثلات أخرى، فليس من المستبعد أن يكون زمن المماثلة في زمن أيضا. فهو أن المسيح قد ولد بعد 1300 سنة بعد موسى. فهذه الفكرة هي حردتني إلى هذه البحث. فقد قرأت كتب التاريخ من الزوايا المختلفة، وبعضهم يجرون إلى 1500 سنة، يتأخرون جدا، وهو يثبت قطعا خطأ. وبعضهم يقربون منها هذا المقتبس الذي اتبعه ملك صاحب، وهو لا ينضبط ولا يستقيم في الموضع الثاني. أما الاستدلال القرآني الذي استخدمته لمعرفة ولاختبار هذه النصوص، فكان في بالي أمران، ولهذا ملت إلى هذا أنه كان رمسيس الأول، أن في زمن والده بدأ هذه المظالم والاضطهاد على إسرائيل، وإن تولي وكفالة الأولاد وتركه في الماء. يبدو أنه كان هناك فرمان ملكي، بسبب ذلك خاف الجميع وفاز الجميع. ثم القرآن الكريم يقول عن فرعون الذي اصطدم مع موسى أنه بين بصراحة أنه كان مولعا بالبنايات، حيث يقول يا حمان ابن لي صرحا. فإن رامسيس الثاني هو يسمى عالم المباني والعمارات، فإن المباني المهمة جدا التي إلى الآن موجودة هي كانت في زمن رامسيس الثاني. فكلا الاستنباطين للقرآن الكريم يثبت أنه كان والد هذا رامسيس الثاني، حيث ولد موسى عليه السلام، وفي زمن رامسيس الثاني حدث هذه سلسلة المعارك. وهناك بقي مشكلة أخرى، وهي أن مدة حكم والده تبقى كثيرة جدا، ومن المستبعد جدا أن يكون موسى عليه السلام قد أصبح شابا في هذه الفترة، وقتاله مع شخص وقتله شخص. فلهذا لابد من أن نفحص ونتحقق هل كانت هذه المظالم والاضطهاد بدأ في زمن السيتي فعلا أم كان قبل ذلك. وهذا التاريخ الذي يبين وهل ما يقال أن سيتي قد حكم هذه المدة هل هذا صحيح أم لا. فكل هذه الأمور هي بحاجة إلى البحوث وتكسي الحقائق، ولهذا قد قلت لكم إن هذه الأمور التي يبينها فهو لكي تسير تفكير الجماعات في اتجاه معي.
وأدعو جميع الباحثين الآخرين أيضا، فأخبر سلفا أننا نعمل على هذا المشروع، فعندما سوف تظهر أمامنا نتيجة البحوث وسوف أخبر إلى أي نتيجة توصلنا. وخلال ذلك إذا بحث أحد الباحثين في هذا الصدد سواء متفقا معنا أو مخالفا فليرسلوا إلينا رأيهم، فسوف نبحث في ذلك وندخلهم في التحقيق. وكان هناك حلقة متوسطة وهي بحاجة إلى البحث أكثر، فلهذا يجب أن ننتبه إلى إيجيبتولوجي أو إيجيبشولوجي يعني علوم مصر. فإلى هذا لم يوجد أي ماهر ومختص في هذه العلوم، ونحن بحاجة إلى أن يكون عندنا مختصون بهذه العلم، لأن القرآن الكريم عن صدقه هناك كثير من الأمور التي تتعلق بعلوم الأمصار واكتشافات مصرية فهي تصدق علوم القرآن الكريم. لهذا بدلا من أن نعتمد على الآخرين فيجب أن نبحث في هذه المجالات شخصيا بأنفسنا. فليس واحد، فهناك بعض المشاريع التي يجب أن يتقدم في هذه المجال فيها المختصون والمهرة الأحمديون. فمن هذه المشاريع تاريخ الزمن القديم الذي نجد ذكرها في القرآن الكريم، التي بينت لكم إن بذكر الباحث والأديب الإيطالي، حيث يقول أننا وجدنا الإثباتات الكثيرة في زمن تعييدا للقرآن الكريم، فحيث وجد هؤلاء الشعوب التي كان هؤلاء العلماء ينكرونها، والآن نتيجة الحفريات وجد ذكر هؤلاء مثل عاد إرم وغيرهم. فهذا يقول فيقول حضرته إنني أحب أن يتقدم الباحثون الأحمديون ويقرأوا الكتب الأصلية الحقيقية التي كتبها هؤلاء الباحثون الذين اكتشفوا هذه العلوم، وكتبوا أولا ثم يجب أن يقرأوا هذه المواد وهذه المصادر التي بدأت منه هذه البحوث. وإذا كان الأحمديون يريدون أن يرسلوا أولادهم للدراسة هنا في إنجلترا أو في أمريكا أو في أوروبا، فبفضل الله تعالى هناك في الجامعات التسهيلات الكثيرة متوفرة، وبعض الطلاب الأحمديون يجب أن يختصوا في هذه الموضوعات. فالناس عادة لا ينتبهون إلى يرغبون في هذه الاختصاصات لأن هذه المجالات عادة تسمى إذا وجدوا الشهادات فلا يجدون أي مهنة أو عمل، لهذا هم يفضلون العلوم والكمبيوتر. لكن يقول حضرته يجب أن يكون عندكم رغبة في البحث وتقصي الحقائق، لكن ومع ذلك في هذه المجالات أيضا هناك تبدأ تظهر المجالات الأخرى والإمكانات، فالجامعات أيضا بحاجة إلى مثل هذه المختصين، فإن الله تعالى هو الرزاق، ولكننا نحن بحاجة إلى هؤلاء المختصين. فهناك في هذا الصدد موضوع آخر ومجال آخر وهو قراءة هذه المجالات الألواح المصرية والشراحي التي اكتشفت وعليها هذه اللغة القديمة التي تدعى هيروغليفي. فحضرته لم يتذكر هذه الكلمة ويسعى ويسأل هنا وهناك، فتوصل في أخيرا هيروغليفي. فيقول حضرته يسأل أحدا أنه ما هو لفظ هذه الكلمة، فكان في رأيي هيروغليفي، لكن الأصل هو هيروغليفي، فهذا بدل من راء هناك لام. على كل حال هي هيروغليفي، فهذا هو الصحيح. فهذه هذا العلم أو هذه الألواح أو هذه اللغة هي بناؤها وأساسها على الصور. فهؤلاء العلماء الباحثون الآن هم توصلوا إلى معاني هذه الصور، فإلى أي معنى يشير هذه الرموز. فلكن إلى الآن هناك
एल के साथ यही في هذا السد عندنا مقال مفصل موجود، لكن في قراءة هذه الصور هناك اختلاف في الباحثين. ففي هذا المجال، ففي هذه الفرصة هؤلاء المستشرقون وهؤلاء العلماء الغربيون الباحثون هم أحيانا يلجون إلى الخداع، فحيث أحيانا يترجمون حسب رأيهم. فقد وجدنا الشواهد والاحتمالات الكثيرة على هذا. فأثناء بحثنا في الكتاب المقدس، فحيث هؤلاء المسيحيون هم حسب عقيدتهم ترجموا وأحملوا الترجمة الصحيحة، يعني أخذوا واتفقوا على ما كان يدعم عقيدتهم. فلهذا نحن بحاجة إلى هؤلاء المختصين ففي اللغة العبرية واليونانية، فيجب أن يقرأوا هذه اللغات من مصادرها الأصلية. وتذكرت ضمنيا أنه كنا نبحث عن إيران أيضا، فما هي إقليم هرات أو ولاية هرات، هذا في الشمال. एक हमारी तहकीक चल रही है ईरान में। فهذا على هرات نحن بحاجة إلى البحث. فمن أمريكا أيضا وجدنا أحمديا مخلصا الذي قدم نفسه في هذا المجال للبحث في هذا. فكذلك من الأحمديين الجدد الروس أحد تقدم وقدم اسمه أيضا وضم اسمه في هذا البحث، فسوف ننظم هذا البحث إن شاء الله. فهناك بحث آخر له علاقة بتركيا أيضا. فيوم الأمس ذكرت لكم عن حضرة يحيى عليه السلام أنه أين غاب، فأين يمكن أن نبحث عنه. فكان هناك اثنان من اسمهما يحيى. فمن هذان كان؟ فما حالته أو ما وضع هذه الجزيرة باتموس؟ فهل هذه الجزيرة قد عمرت إلى الآن أم لا؟ ففي هذا الصدد إن الأستاذ راشد هو ربما يسمع هذا الدرس في تركيا، وهو الداعية الإسلامي في تركيا. فأنا أقول له أن يبدأ فورا البحث البدائي. فيجب أن يجمع المعلومات عن أفسس، فأنه أين تقع هذه الجزيرة وكم تبعد. فأعتقد أنه لن تكون بعيدة كثيرا. فلا على كل حال هي جزء من هذا البلد، فربما بقي أم لا، لأن التاريخ والجغرافيا يتبدل، الجغرافيا التاريخية يتبدل أحيانا. فيجب أن يبدأ هذا البحث البدائي، ثم إذا كان له ممكنا أن وجد هذه الجزيرة في تركيا أو خارجا وإذا استطاع أن يخرج إليه فليراسلني بالفاكس أننا مستعدون. فهذا الداعية سوف يبحث في هذا المجال، وإذا استطاع أن يذهب إلى باتموس فليذهب، لأنه ليس من المستبعد أن نجد هناك المغارات والكهوف، لأنه لن يستطيع هذا وحده أن يحفر، لكنه يمكن أن يشير إلى هذا أنه ممكن أن نتقدم في هذا المجال، فنبحث في هذا. لأنه فبعد ذلك ممكن أن نبحث ونستثمر في هذا المجال. ففي الزمن القديم كان هؤلاء الناس يحفظون بعد هذه الوثائق في مكان مثل زجاجات. فقد هناك احتمال أن نجد في هذه المغارات مثل هذه الكتابات أو هذه الألواح. فيجب أن يبحث عن هذا بدائيا، وبعد ذلك سوف نرسل بعض المختصين في هذا المجال للبحث. صحيح. الآن كنا نتكلم عن معجزات القرآن الكريم. فالمدهش عن خلق آدم أن القرآن الكريم يذكر بدء خلق الحياة بطريقتين، ففي إحداهما خلق الإنسان أخيرا من هذه الحياة، حيث يقول خلق من تراب، ثم يذكر الحياة بالماء أيضا.
एक गले सड़े पानी की ثم كانت هناك مرحلة حمى مسنون أيضا. वो अमूर जो والجدير بذكر أنه ضمن أطوار الحياة يذكر القرآن नबाता भी आता أنبتكم نباتا أيضا. والخطاب في هذه الآية موجه إلى الإنسان فمن ذلك أنبتناكم كالنباتات. فكل هذه الأدوار تشير إلى فترات الارتقاء المختلفة. है जो मैंने अभी ففي هذا الصدد قد سألت قبل قليل باسط أين وصل الكتاب فقد بينت فيه كل هذه الأمور باختصار. आपको ये बताना चाहता لكنني هنا أود أن أخبركم أن القرآن الكريم يذكر خلق الإنسان من صلصال كالفخار أيضا. हूं को فبذلك खनकती थी मिट्टी की بطلت النظرية التي تقول वो तो ओवरबोर्ड गया إن الله تعالى أخذ التراب وعجنه بالماء فجعل منه جسما ونفخ فيه فصار إنسانا، لأن الجسم لا يصنع هكذا بقطع من الفخار. فثبت قطعا أن القرآن الكريم يذكر مختلف الأدوار والمراحل للحياة. ففي هذا الصدد ذكرت بحثي سابقا أيضا تناولته في هذا الكتاب أيضا، وهي إن الكيمياء غير العضوية केमिकल्स حين تحولت إلى الكيمياء العضوية في البداية तो ये فتعجب العلماء جدا وإلى الآن يواجهون هذه التعجب أنه كيف تكونت المادة التي هي نتاج الحياة بغير الحياة. ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक के माने नहीं समझ सकेंगे. فقد لا يفهم عامة الناس هذا الموضوع فأشرح لسهولتهم أنه إذا فصلت الحياة जिंदगी को अगर यहाँ فالكيمياوات تبقى بدون الحياة. तो तमाम की तमाम فالكيمياء غير العضوية فهي كربوهيدرات केमिकल्स के المتكونة من الكربون وهيدروجين وأكسجين. कार्बोहाइड्रेट्स में क्या को तीन एलिमेंट्स कौन से हैं बस فهذه العناصر الثلاثة هي الكربون وهيدروجين وأكسجين. فهذه المركبة وهذه تشكيلة لهذه المواد الثلاثة. ये वो इनऑर्गेनिक केमिकल्स बनाते हैं. فهي تجعل الكيمياوات غير العضوية. لكن لفهم العامة أقول إن جميع الأشكال الكيميائية قبل ظهور الحياة كانت غير العضوية، كانت كيمياء غير العضوية. فلجعلها ولتحولها كيمياء عضوية هناك حاجة للحياة، لكن الحياة بحاجة إليها لأنه بدونها لا يمكن الحياة. فهنا هذه الدوامة فلأن هذه الكيمياء غير العضوية لا يمكن أن تحيا بدون الحياة، والحياة لا تكون بدونها. فالعلماء محتارون في من هذا الأمر أيهما كان قبل غيره. فمثله مثل البيضة والدجاج، هل كان الدجاج أولا أو البيضة؟ إذا كانت الحياة خلقت أولا فهي بحاجة إلى المادة التي تنتج الحياة، فإذا كانت المادة قبلها فهي أيضا مستحيل لأنها تحتاج خلطها إلى الحياة. فالعلماء حاولوا خلق هذه الحياة وجربوها في المعامل والمختبرات، فظهرت الكيمياء العضوية الممكنة من الكيمياء غير العضوية في حسب دعواهم. لكنهم تعجبوا أن هذه الحياة البدائية جدا لم تكن قابلة للتطور والتحويل، وكانت تعود إلى حيث أتت. जो इनऑर्गेनिक से जिंदगी की मदद के बगैर इनके दावे के मुताबिक वो ऑर्गेनिक केमिकल्स पैदा हो गई जिन पर जिंदगी की बिना है, मगर वो बहुत ही इब्तदाई थी.
فهذه الحياة التي साइंसदानों ने उन पर मजीद गौर ظهرت لهم كانت بدائية وبسيطة جدا पेश हुई कि ये जो فإذا केमिकल हैं आसमानी बिजली تقدمت خطوة تخلفت خطوة नतीजे में وعادت إلى أصلها الماء हमें साइंटिस्ट बताते हैं कि ये बनी होगी, बन सकती है, वो रिवर्सिबल चीज है, वो पानी के अंदर वापस अपनी असल शक्ल की तरफ लौट जाती है। يعني هذه الحياة التي حصلت هي غير قابلة للتطور والتقدم، पानी की मौजूदगी فهي كانت تعود إلى الأصل وإلى منبعها، وما لم تخرج الحياة من هذه الحالة ولم जब तक आगे تنتج مجموعة الكيميائيات فلا تتصور الحياة. आवाज का तस्वुर ही नहीं हो सकता। इस तहकीक के दौरान وفي هذا الصدد استفاد بعض العلماء من بحوث المستكشفين، की तहकीकात से भी फायदा उठाया। وفي أستراليا على الأغلب حسب ما أتذكر حدث اكتشاف أول مرة في هذا المجال، वो ये था कि وهي أن कि ये कीमिया अगर पानी में كيمياء الحياة चक्कर में चली हो आगे न إذا كانت قد ظهرت في الحياة ولم تتطور में तो वो यहाँ नहीं आए और इसको उछाल ثم ظهر الفيضان في البحر ورمى البحر ذلك الماء إلى الصخور मौजूद हो। فوق التي توجد عليها السيليكون بكثرة، कसरत पाया जाता है فنتيجة هذا में जब ये الوحل गिरेगा, जिसमें ये पानी में الخليط بالسيليكون وهذا الوحل هو الحامل للحياة، वो धूप के असर से वो عندما يختلط بذلك ثم عندما يجف هذا الوحل الخليط بالسيليكون ستظهر على تلك الصخور الفخار، इस पानी को फेंके فلأن هذا العملية ستستغرق السنين أيضا، لأن هذه الفيضانات لا تظهر يوميا، तो इतनी जल्दी ना पहुंचे कि कीमिया فهنا سوف يجف هذا الوحل الخليط بالسيليكون ستظهر هذه الفخار. मादे में जब ثم إن الشمس القوي سيحدث التغييرات في ذلك الفخار فتظهر الكيمياء العضوية، وهذه الكيمياء لن تعود إلى الماء بل سوف تتطور باستمرار غير منقطع. और फिर वो कीमिया बन सकती है और فهؤلاء العلماء يقولون إنه لا بد للحياة असल की तरफ नहीं أن تمر من هذا लामुतनाही तरफ। الفخار الجاف. तो कहते हैं कि ये स्टेज लाजिम है فيقول العلماء لا بد من هذه المرحلة للتطور والتقدم पकड़ियाँ सख्त खनकने वाली أن تظهر هذه الفخار التي تصدر منه صوت رنين، أن تمر الحياة من هذه الفخار. तो उसमें से फिर आगे तरक्की शुरू हो। ये जो हिस्सा है ये فيقول حضرته هذا الجزء أخبروني قبل 14 قرن هناك كتاب وحيد هو القرآن الكريم الذي يذكر هذا الفخار، فلا يوجد أي كتاب آخر حتى بإشارة، حتى إن العلماء قبل في المتقدمين العبقريين حتى في القرن الماضي هم لم يكونوا يتصوروا في هذه الأمور، بينما القرآن الكريم يقول خلق الإنسان من صلصال كالفخار. पैदा किया ऐसी فإن القرآن الكريم هو يذكر كل هذه المراحل والأدوار التي مرت بها هذه الحياة. ثم जिनका कुरान يقول الله تعالى والجان وخلق الجان من مارج من نار. وفي موضوع آخر يقول الله تعالى والجان خلقناه من قبل من نار السموم. बयान फरमाते हुए فهنا يستخدم كلمة من قبله، أي خلق الجان قبل الإنسان. ففي هذا الزمن عندما أنا بحثت في العلوم فلأعرف ما هي الجنات، فأول توجيه تلقيته هو وجدته في الحديث النبوي صلى الله عليه وسلم، حيث يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا تستنجوا بالروث ولا بالإزام فإنه زاد إخوانكم من الجن. हड्डियों से इस्तेमाल فهذا لا يعني أنه لا تستنجوا بالعظام، أنه عندما في أثناء استنجائكم سوف تركبكم هذه الجنات فسوف تضركم وتؤذيكم. रात को जिन आके पड़ जाए। يتبين من هذا الحديث جليا أن وقت الاستنجاء هذه الجنات التي هي
هذه العظام غذاء لها يمكن أن تضركم وتؤذيكم. فهذا الحديث معجزة كبيرة جدا. فحيث صدر هذا الحديث عندما لم يكن هناك أي تصور لبكتيريا فالتي لا ترى بالعين المادية فإنما بالميكروسكوب يوجد هذا. فعندما في ذلك الوقت قال النبي صلى الله عليه وسلم إن هذه البكتيريا إن هذه العظام هي غذاء لهذه البكتيريا. فإن كون هذه العظام رميم تثبت أن بكتيريا تعمل عليها. فبين قطعا أن ما يصفه رسول الله صلى الله عليه وسلم الجن هو مخلوق غير مرئي الذي يجعل العظام غذاء وبتأثير ذلك تكون العظام رميما. فهذه العظام هي وهذه هي المخلوقات هي إذا دخلت الجسم فهي تضر الإنسان. ففعلا هذه الفيروسات هي خطيرة. فمن هنا خطر ببالي أن كلمة جن يمكن أن تطلق على بكتيريا أو فيروسات. كل هذه فكلا هذين الإمكانين من حيث البحث ثبت صحيحا. فأولهما أنه عندما بحث جرى البحث حول البكتيريا أنه ما هي أول بكتيريا ظهرت وخلقت. فهناك نوعان من البكتيريا. فإحداهما أنه ليست له النواة والخلية بكاملها هي تنقسم، والثانية التي لها نواة. فمن ثم من هذين القسمين نوع ما خلق من تأثير النار. فإن العلماء سموها بايروبكتيريا يعني البكتيريا المتولدة من النار. أي هذه البكتيريا هي تكسب القوة مباشرة من النار. فهذه النار التي نجدها أحيانا في المعابد الهندوسية في الأكواخ في باكستان أيضا والهند، حيث يقول الناس أنه جاء الجن. فالعلماء يقولون أن هذه النار التي تنطلق هنا فهنا توجد هذه البايروبكتيريا. ففي البحر أيضا في الأعماق عندما تثور البراكين تنفجر البراكين فتوجد هناك السموم الرياح السامة جدا والساخنة جدا. فبعض العلماء يقولون هنا أيضا احتمال وإمكان أن تكون الحياة قد بدأت هناك أيضا. فيقول القرآن الكريم أنه قبل أن يولد الإنسان وتطور خلقه فكان الجن قد خلق وبدأ خلقها. وهذه الجنات كانت تخلق من نار. فالآن هذا من المتأكد جدا والثابت قطعا أن بايروبكتيريا هي قبل حياة الإنسان، وهذه كانت تخلق من نار وتتزود من نار وهي ما زالت موجودة. وقبل ذلك عندما حصل انفجار سماوي يعني من قبله فهناك آيات خلق الجان من مارج من نار أو لا هناك آيات والجان خلقناه من قبل من نار سموم. ففي آية هناك مارج وفي آية نار سموم. فيقول حضرته كنا قد خلقنا قبل خلق الإنسان الجنات. فهذه البكتيريا في البداية وهذه النار هي في البداية قد ولدت البكتيريا والفيروسات التي إذا امتزجت بالماء فنشأ منه حمى مسنون الذي يشير إليها القرآن الكريم. فمن هذه المادة الأفنة تقدمت الكيمياء قطع خلق حياة الإنسان شوطا آخر. فهذه الاحتمالات موجودة التي يجب أن يبحث فيه العلماء الأحمديون أكثر. إنني لخصت لكم هذه أبحاثي في كتابي التي ألقيتها في زيورخ وهذه محاضرة. لكن هنا أذكر لكم أن هذا هو ما يسمى إعجازا، وهذا إعجاز علمي مهيب ومذهل الذي إلى الآن يدهش العالم فلا نجد له أي نظير في أي كتاب آخر. أما هؤلاء يقولون فلا يوجد في القرآن معجزة فهم يحصرون معجزة القرآن الكريم في البلاغة والفصاحة. فالقرآن الكريم كتاب يفيض بالإعجازات الكثيرة.
فمنها بعض الإجازات التي إلى الآن هي जो दरियाफ्त का ما زالت بحاجة إلى اكتشافات، لكن كل خطوة يكتشف هذه العلوم فهي تصدق القرآن الكريم ولا تخالفها، فهذا أمر مهم جدا أن كل هذه الاكتشافات هي تصدق بأن القرآن الكريم ولا تكذبها. بينهما برزخ لا ثم يقول الله تعالى مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. इसका जो يقرأ حضرته ترجمة الأردية ويقول إن المترجمين الإنجليزي الذين ترجموا الترجمة الإنجليزية هم ترجموا كلمة مرج أن الله تعالى سير أو أجرى البحرين، ما أن كلمة مرج هي بنفسها موجودة في اللغة الإنجليزية كلمة مرج، فهذه كلمة مرج هي ما زالت في نفس الشكل، يعني نفس الكلمة مرج ومرج موجودة باللغة الإنجليزية. فهذه في الحقيقة نبوة لم يفهمها المترجمون، حيث اعتبروا أنه بما أن هذين البحرين إلى الآن لم يمرج فسوف يمرجان ويلتقيان، لهذا اختاروا الترجمة الأخرى وهي أجرى أو سيرة. فإذا كانت هذه الترجمة أجرى فهي البحار كلها أو المحيطات كلها هي أجرية وسيرت، فما معنى هنا مرجع؟ فالحقيقة هناك نبوة، فحيث معنى يلتقيان أنهما سوف يندفعان بعضهما إلى بعض، فسوف يأتي زمن عندما سوف يحدث مرج بينهما، فكيف سوف يلتقيان؟ فسوف يتقدمان بعضهما إلى بعض بينهما برزخ لا يبغيان. فترجمتها حاليا بينهما هناك عائق حائل، فمعنى مرجع يشير إلى الحادث سيحدث في المستقبل، لكن معنى بينهما أنه حاليا هناك عائق وبرزخ، وإلا لا يثبت موضوع مرج البحرين يلتقيان. فهذه هي نبوة القرآن الكريم. فإن حادثة مرج البحرين، فهذه الحادثة متى حدثت؟ قبل كل شيء في سورة قناة السويس. فهذه القناة قناة السويس بداية أعمال بنائها قام بها المهندس الفرنسي، وهو خطر بباله هذا في سنة 1859 إلى 1869 كان قد أشرف على ذلك، لكن بتغير الأوضاع السياسية تغيرت هذه الأوضاع أيضا لهذه القناة، فجاء زمن حيث في 1875 إن الشركات الإنجليزية هي أخذت وكسبت جميع الحقوق، ثم في 1888 عقدت اتفاقية أن جميع الشعوب والأمم لها الحق أن يستفيد من هذه المياه، لكن فيما يخص المداخل والحقوق والمكاسب وتلقي الأجرة فهذه قضية أخرى. فهذه الواقعة ظهرت في بداية زمن المسيح الموعود عليه السلام، وبما أن له علاقة بهذا الزمن لهذا هذه النبوة حدثت بعظمة. وثم هذه النبوة تحققت في بنما أيضا، حيث مرج البحران أيضا وهناك في 1881. فالغريب أن المهندسون الفرنسيون هم أيضا، ففي كلا الموضعين وفق المهندسون الفرنسيون. فهذا المهندس الفرنسي هو أيضا في 1899 توقف العمل على هذا، فالذي كان قد بدأ في 1881. ففي بما أن السياسة هناك الأمور السياسية هناك مشاكل، فهذه الشركة الفرنسية هي انسحبت من هناك فخرجت من هناك. ثم في 1903 إن أمريكا هي ساعدت أهل وسكان بنما ضد الكولومبيين الذين كانوا محتلين عليهم، فساعدت أمريكا سكان بنما في تمردهم ضد الكولومبيين. فهكذا خرجت كولومبيا من هناك، ومقابل هذه مكافأة لهذا
هذه المساعدة. هؤلاء الأمريكان الشركات الأمريكية هي كسبت الحقوق لبناء هذه القناة، فهؤلاء هم أكملوا هذا مرة أخرى. فهذه القناة هي تمرج المحيط الأطلسي والمحيط الهادي، فهذه هي بينما، فهذه بينما هي تقع فوق تحت نيكاراغوا وكوستاريكا، وهي تسمى الأمريكا الوسطى. حيث أولا يوجد نيكاراغوا وتحته كوستاريكا وتحته بنما، فحتى بنما هذه هي جزيرة صغيرة فتقدر مسافتها 82 كيلومتر، وهذه هي القناة هي تمرج وتخلط تربط المحيط الهادي المحيط الهادي بالأطلسي. أما سويس قناة فمسافة وطولها 165 كيلومتر، وهذه هي تمرج البحر الأحمر بالبحر الأبيض المتوسط. فانظروا ما أعظم هذه النبوات، مرج البحرين يلتقيان، يعني هذان البحران هما بينهما حاليا برزخ، لكن سوف يأتي زمن عندما سوف يندفع كل واحد منهما إلى الآخر، بينهما برزخ لا يبغيان. حاليا هناك عائق يحول عائق بينهما، فهما لا يلتقيان، لكن في المستقبل سوف يلتقيان. فهذه النبوة لم يكن حتى يخطر ببال أحد أنه يمكن مرج هذين البحرين. فيقول حضرته إن كلمة اثنين أو صيغة التثنية هي حدثت هذه الحادثة مرتين، يعني قصة مرج البحرين، مرة في سويس ومرة في بنما. فمن شأن الله تعالى العظيم الجليل أنه يظهر هذه النبوات العالمية مرتين في العالم. فمثل ذلك إن معجزة المسيح الموعود عليه السلام المتعلقة بالخسوف هي أيضا حصلت مرتين، فمرة في سنة 1994 في هذه البلاد الشرقية، ثم في نفس الشهادة حصلت في أمريكا في سنة 1995. ففي نفس التواريخ حدثت الخسوف. عندما قرأت هذا فعرفت أن هناك قدر خاص من الله تعالى ليخبر أن آيات القرآن الكريم وإجازاته لن تتعلق ببلاد معينة، فسوف تظهر هذه الآيات التي تحيط بكلا العالمين. فهذا هو زمن فتح القرآن الكريم الذي يحيط بالعالم كله. فإن تحقق وظهور هذه النبوات بهذا الشأن العظيم ومرتين ليس شيئا من المصادفات، فهذه إعجازات ومعجزات عظيمة جدا. فانظروا إلى هذه المعجزات، أين منها تلك التي ذكرناها من معجزات المسيح الموعود عليه السلام، حيث مد يده وقطف البرتقال وما شابه، أو معجزة المسيح الإسلام في زمنه عندما زاد الرز. فما أين تلك المعجزات من هذه المعجزات العظيمة الكونية العالمية، حيث كانت تلك المعجزات قد زاد بعض الناس إيمانا مؤقتا، لكنها لم تكن معجزات عالمية والكونية. أما هذه المعجزات التي يذكرها القرآن الكريم فهي عالمية عظيمة جدا، حيث يتنبأ القرآن الكريم بأمور لا تخطر ببال الإنسان، لكنها تتحقق. إنها تتحقق ويشهد على ذلك العالم كله والأزمنة المختلفة تشهد على ذلك. وهذه الآيات هي خالدة إلى الأبد، فلا تمحوها الزمن، لا هذه معجزات الكسوف ولا بناية أو حفر قناة السويس والبنما. فهؤلاء المستشرقون الغربيون لا ينظرون إلى كل هذه. انظروا كيف يقول الله تعالى فيما بعد وهذه الآيات كلها أخذتها من سورة الرحمن. يقول الله تعالى: يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن يعني يا كبار الناس الذين هم يا أيها الممثلون للقوى الرأسمالية والإمبريالية، فحتى كبار الناس من هؤلاء الناس. ثم يا معشر الإنس يعني يا قوى عامة الناس يعني برولتاريا.
فكبار الناس منكم إن استطعتم إذا استطعتم أنتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا. فإن النفوذ والخروج من أقطار السماوات والأرض فكرة لم تكن تتصور لتخطر على بال أحد في ذلك الزمن، فلا هو مذكورة في أي كتاب سماوي آخر. فيعني في ذلك الزمن كم كان يستطيع الإنسان أن يقفز قفزا عاليا؟ إلى الآن قد سجل 6 أقدام فقط، إذا كانوا قد قفزوا أكثر فأكثر، هل كان يمكن إلى أن يقفزوا إلى جبال هيمالايا؟ لكن القرآن الكريم يقول أقطار السماوات والأرض، فلا يتكلم فقط عن أقطار الأرض فقط، بل إنه يقول أقطار السماوات والأرض. فالقرآن يخاطب الناس في زمن يكون الإنسان قد حصل إمكانية خروج الأرض من أقطار الأرض، فعندئذ سوف يكون الإنسان يفكر هل يستطيع أن ينفذ من أقطار السماوات أيضا ويفتح العالم أيضا. فهذه الكلمات عظيمة جدا، هذه الكلمات هي بحد ذاتها معجزة، فإذا اقترن بها معجزة الفصاحة والبلاغة أيضا فيتضاعف شأن هذه الإعجاز للقرآن الكريم. فالقرآن الكريم لم يتكلم أقطار الأرض فقط، بل قال أقطار السماوات والأرض. فعندما لم يفهم الناس هذه المعجزات وهذه الآيات القرآنية وهذه الكلمات القرآنية، فعندما خرج الإنسان من الأرض وقفز الإنسان من الأرض إلى القمر، فإنني سئلت في بعض المجالس للأسئلة والأجوبة قيل لي إن القرآن يقول إن الإنسان لن ينفذ من أقطار السماوات والأرض، لكن الآن هو قد خرج من أقطار الأرض فوصل من الأرض إلى القمر. ففي نفس الوقت أفتى بعض المشايخ أن هؤلاء ما يقولوا العلماء الذين قد وصلوا إلى هناك فهذا كذب محض وخداع. فالقرآن الكريم يقول قطعا ويجزم أنكم لن تنفذوا، مع أن القرآن الكريم لم يقل أنكم لن تنفذوا من أقطار الأرض، بل قال أقطار السماوات والأرض، لن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض. ففي هذا هناك نبوة ضمنية أنه سيأتي زمن عندما الإنسان سوف يستطيع يخرج من قطر الأرض، فعندئذ إذا خطر بباله أنه سوف يتقدم فلن يستطيع إلا بسلطان، إلا بحسابات دقيقة. يعني لن يستطيع الإنسان الوصول إلى أقطار السماوات إلا بحسابات دقيقة، ولكن ليس بماديا بجسمه. فالآن عندما ينظر الإنسان إلى أقطار السماوات، فهذه المسافات هي شاسعة جدا، حيث تقدر المسافة من هنا إلى أقطار السماوات 15 بليون سنة. فليس فقط 15 بليون سنة عادية، بل هي 15 بليون بحساب سنة ضوئية. فمعنى ذلك إذا ركب الإنسان على الضوء وحاول قطع هذه المسافة إلى أقطار السماوات والأرض، فهذه سوف يصل إلى هناك في 15 بليون سنة. عندما سوف يصل إلى هناك سوف يكتشف أن هذه الأقطار قد توسعت كثيرا، لأن القرآن الكريم يقول وإنا لموسعون. إن الله تعالى يقول نحن خلقنا هذه السماوات والأرض وإنا لموسعون. فالآن هذه هناك نظرية العلماء يقولون إن هذا الكون يتوسع، إن هذه النظرية وهذا الاكتشاف لتوسع الكون يصدق قول القرآن الكريم ونبوة القرآن الكريم إنا لموسعون. فهذا الكون يتوسع بحساب 160 ألف ميل في ثانية واحدة. فبهذه التقادير وبهذه الحسابات هذا الكون يتوسع. فكل ما الإنسان الذي يركب على الضوء فعندما يصل إلى هناك بعد 15 بليون سنة سوف يكتشف أن المسافات قد توسعت كثيرا جدا. فهذه الوصول إلى هناك يمكن بسلطان، يعني بحسابات دقيقة من خلال النظريات، ولكن لن يمكن له الوصول إلى هناك بجسمه المادي. فهذه الأضواء والأنوار هي تسافر
وعندما تقطع هذه المسافات الشاسعة يتغير كيفيتها وحالتها، وهذه السلسلة الطويلة لهذه المسافة هذه الأنوار. فكما نحن نقدر تعب المسافر الذي سافر طويلا، هكذا إن العلماء يتمكنون من معرفة طول السفر لهذه الأضواء. فهناك اكتشفت هذه الآلات التي بواسطتها هؤلاء العلماء يقدرون كم قطع هذه الأنوار والأضواء من المسافات الطويلة جدا. فمن هذه الأقطار السماوات سوف يصل هذا الضوء بعد ملايين من السنين. فهذا الموضوع وسفر هذه الأضواء والأنوار هو محير العقول، فليس من الممكن للإمكان ويستحيل أن يدرك هذا الإنسان مهما كان عبقريا وذكيا، لكن يستطيع من خلال الحسابات. فانظروا ما أعظم هذه النبوات للقرآن الكريم، حيث كان قد تنبأ أنكم لن تنفذوا إلا بسلطان. سوف يخطر ببالكم أنكم تنفذون لكن لن تستطيعوا، لن تتمكنوا من قطع هذه المسافات الشاسعة. فأخرجوا لي مثل هذه النبوات في الكتاب المقدس أو في أي كتاب آخر. فهذه المعجزة التي يقدر تبين للمسيح أنه أحيا نظرة أو شخصية، فأين غاب هذا الرجل وهذا الإنسان؟ ثم هذه الخنازير التي قتلها وغرقت هذه الخنازير، ماذا حصل لهم؟ ما هي مصيرها؟ ما الذي حدث؟ فما هي المنافع التي اكتسبها الإنسان من هذه المعجزات؟ فهل عندكم أي معجزة أي نبوة التي تستطيعون أن تظهروا اليوم أيضا؟ أما هذه المعجزات والإعجازات التي يقدمها القرآن الكريم فهي مرتسمة ومحفورة على لوح الكون، فكل ذرة من الكون، فهذه لا يمحوها الزمن، لا يمحوها أي قوة دنيوية. ثم يقول الله تعالى: وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبين إن علامة مرج البحرين هذه، وقدم الآية أنكم سوف قدم علامة أنكم سوف تعرفون هذا الوقت بعلامة، فهو أنه في هذين البحرين سوف تنظرون السفن الكبيرة كأن الجبال تسير في البحور. فهذه العلامة بيّن لهذه النبوة مرج البحرين. في زمن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن الصحابة يدركون أو الإنسان يدرك هذه السفن العملاقة، ولم يكن يخطر ببال هؤلاء الناس كأن الجبال تسير في البحار. فكلمة أعلام تطلق على الرايات الكبيرة والجبال أيضا. فإذا قرأنا كلا هذين المعنيين معا، فالمعنى إننا نقدم لكم علامة مرج البحرين، وهو أنه في ذلك الزمن سوف تتحرك السفن في هذه البحار، فسوف تكون هذه السفن حاملة للرايات والأعلام، فحيث يكون هذا العلم لأمريكا وهذا لفرنسا وهذا لبريطانيا. فعندئذ هذه السفن سوف تسير في البحار، فعندئذ سوف تتحقق هذه النبوة يعني مرج البحرين. فبين العلامة لهذه تحقق هذه النبوات. ثم قال: إذا لن تستطيعوا السفر ماديا فما هي المشاكل التي تحول وتعترض في سفركم؟ لماذا؟ فقد قال: يرسل عليكم شواظ من نار، سوف تمطر عليكم شواظ من نار، فلا تنتصران، يعني لن تنتصر خلاف ذلك، فلن تجد قوة ضد ذلك لمقاومة ذلك. فالآن بعض الناس الذين هم يقترنون هذه الشهب
وشواذ بالجن وهؤلاء علماء يقولون إن الجن هي أيضا مخلوق من نار وهي هذا الجن أيضا يذهبون يسعون للذهاب إلى اللال فهذه النار تمطر عليهم فهكذا الله تعالى يقول في القرآن الكريم كأن الله تعالى في مكان جالس وهؤلاء الجن هم يذهبون إلى هناك لتلقي الأخبار. فقد تكلمت عن هذا أيضا في ذلك الكتاب فهذا الموضوع فصلته في ذلك الكتاب أيضا. فيسأل حضرته هذا الأخ باسط يقول تذكرت أنني عندما كنت في بداية عهد الخلافة في الجلسة السنوية بدأت سلسلة المحاضرات عن عدل واللسان وإيتاء ذي القربى وبينت في هذا فصلت هذا الموضوع هناك أنه كيف إن الله تعالى يحمينا من هذه الشهب والنار وما هو المراد من هذه الشواذ. لكن هذه الآيات هي تبطل هذه الافتراضات لهؤلاء المشايخ. يقول الإنسان إن الإنسان هو أيضا سوف يحاول الوصول إلى هناك الارتفاع إلى هناك وعلى الإنس أيضا يعني إذا اعتبرنا من كلمة الإنس الإنسان فيكون المعنى هذا. لكن إذا اعتبرنا المراد من الجن والإنس المعنى الذي بينته يعني الممثلين للقوى الكبرى وقوى عامة الناس عندما سوف يحاول كلاهما فسوف يمطر عليهما كليهما. فالحقيقة أنه هذا حقيقة ثابتة أن أمريكا أيضا الذي هو يمثل القوى الرأسمالية وروسيا أيضا الذي هو التي تمثل القوى البرولتارية وكلاهما حاول النفوذ من أقطار السماوات والأرض. لكن عندما حاول ذلك فأخبر ذلك عندما حاول الخروج من هناك وقدر أن هناك إشعاع مخيف جدا فلم يجدوا فاضطروا لحمايتهم لأن هناك إشعاع خطيرة فهناك هجمات قوية وهناك أنواع كثيرة للنار التي لا نتصورها فهناك إشعاع قوي جدا فللحماية منها هؤلاء قد وصلوا إلى حيث أخذوا معهم هذا الزاد والطعام اليومي. فعندما ينتهي هذا الزاد هم كانوا مضطرين للعودة من هناك لأن الوسائل عندما تنتهي لحماية هؤلاء الناس فتنتهي الحماية فسوف يموتون هؤلاء. فهؤلاء قد وصلوا إلى هناك ولم يتقدموا. وأكبر مسألة لهؤلاء الناس وأكبر مشكلة لهؤلاء الناس كانوا تلك الشهب وهذه الشهب التي ذكرتها فهي تمطر هناك فهذه الشهب لا تسمح للإنسان أن يتقدم. فهناك عندما يرتفع وهناك مناطق بعض المناطق حيث الشهب الكثيرة جدا فكلما يتقدم الإنسان بكثرة وبكل خطورة هذه الشهب وهذا الإشعاع التي لا يقاومها الإنسان مهما قام بحمايته. وهذه الوسائل لحمايته ما كسبها هي لا تكفي فإذا اصطدم بها شهاب صغيرة فهناك بعض المناطق لا يستطيع هؤلاء الناس أن يقاوموها. ومع ذلك هؤلاء الصواريخ التي أرسلوها التي ليس فيها إنسان وعن هذا أيضا يقولون أنها هذه الصواريخ بدأت الرحلات لا متناهية. لكن هذا السفر كما بينت لا يمكن أن يصل هذه الصواريخ إلى هذه الأقطار السماوات حتى بدون الإنسان لأن سرعة هذه الصواريخ 25,000 ميل في الساعة. فأين هذه السرعة 25,000 ميل في الساعة وأين تلك الكون المتوسع حيث يتوسع 160,000 ميل في سرعة في ثانية واحدة. فهذه الصواريخ لا تصل شعب هذه التوسع للإنسان. فالقرآن الكريم أعلنها هي 100% تحققت صحيحة. ولهذه الدعوة علاك حيث لم تكن حكمة جميع العلماء في ذلك الزمن أن تدرك هذه الأمور. ثم إن أسلوب القرآن الكريم عجيب وعظيم جدا ورائع حيث يذكر أنواع مختلفة للمراكب
وفي سياق ذلك يذكر المركبات التي سوف تكتشف مستقبل، فهذا الأمر غير مذكور في أي كتاب. وعندما أقول هذا فإنني فحصت كل هذه الكتب، فإذا كان عند أحد فليخرج لي. فإذا ذكر مثلا هذه المركبات وبين أنه سوف يكتشف ويبتكر الوسائل الأخرى، فهذه المركبات لها علاقة بثلاثة أنواع: البرية والبحرية والفضائية. فهذه في هذه النبوة ذكرت كل هذه الأنواع للمركبات. يقول الله تعالى: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون، يعني خلق هذه الحيوانات والدواب فهي أنتم تركبونها وهي زينة لكم، لكن الله تعالى سوف يخلق بعد المركبات التي لا تعلمونها الآن. فإن الله تعالى سوف يخلقكم هذه المركبات التي ليس لكم أن تتصوروها في هذا الزمان. فيقول حضرته: هذه النبوة العظيمة إذا كان أحد يستطيع فليخرج لي من بعد الكتب الأخرى أيضا، لكن القرآن الكريم هو الوحيد الذي يتنبأ بمثل هذه العلوم العظيمة. فهذه المركبات مذكورة فقط في العادية في كتب أخرى. فلا يكتفي هنا القرآن الكريم، بل يقول عن السفن العملاقة الكبيرة: وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون، يعني لهؤلاء الناس آية أخرى أننا حملنا ذريتهم في هذه السفن الكبيرة وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وهذه المركبات مراكب قد خلقناها لهم، لكننا سوف نخلق لهم ما يركبون في المستقبل أيضا، فسوف يسافرون عليها في المستقبل. يعني هذه المركبات هي لها علاقة بالسفر، الرحلة البحرية، فهؤلاء سوف يقومون بسفر في هذه المركبات. فهذه النبوة القرآنية عن المركبات المستقبلية لها علاقة بالسماء أيضا، الفضاء أيضا. هناك علاقة السماء نجدها في بعض الآيات الأخرى، حيث يقول الله تعالى: والسماء ذات الحبك، حيث يشهد الله تعالى هذه السماء ذات الطرق. فهذه الطرق هي تصنع للسير والمشي. فالآن عندما تنظرون إلى هذه النظام للسفر الفضائي، فعندما تقرؤون هذا تجدون كم صار هذا الأمر معقدا، وهؤلاء هم يجعلون هذه الطرق، يقررون هذه الطرق والمسارات بواسطة الكمبيوترات المتقدمة جدا. وبعض الناس هم كانوا يفهمون أن المراد من هناك هذه المجرات، لكن القرآن الكريم يقول: والسماء ذات البروج، ويقول: والسماء ذات الحبك. فليس شهادة تلك المسارات، بل هو يتنبأ القرآن الكريم بالمركبات التي سوف تكتشف وتبتكر في المستقبل. فإن انتشار هذه المركبات في الفضاء تتحقق هذه نبوة هذه الحبك والطرق بواسطة هذه المركبات. فهذا هو التفسير الذي فهم النبي صلى الله عليه وسلم من الله تعالى. وثبوت ذلك إن في ذكر الدجال إن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر المركبة التي سوف تسير بقوة النار. هذه المركبة هي تنضبط هذه النبوة على هذه التفاصيل. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن حمار الدجال سوف من علاماته أنه سوف يأكل النار ولا العلف، سوف يسير في البحر في صورة البواخر العظيمة الحاملة للطعام، وكأنها أعلام. فالآن اقرأوا نبوة الأعلام وانظروا سير حمار الدجال في البحر في سورة السفن الكبيرة العملاقة. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن حمار الدجال سوف يسير فوق السحاب، فمن ناحية يمشي على الأرض، ومن ناحية ثانية يطير في الفضاء، يسير في الفضاء. ثم قال: قدمها في الشرق والأخرى في الغرب.
فكل هذه الطائرات التي تقلع من الشرق وتهبط في الغرب، فهذه البلاد الغربية هي مركز الجذب. فهذه من بلاغة القرآن الكريم أيضا إن الذي ينجذب إليها هذه، فذكرها في الأخير أن قدم هذا الحمار في الشرق والثاني في المغرب، يعني سوف يبدأ الرحلة من الشرق ويصل إلى المغرب. باستخدام كلمة واحدة ما يركبون، ومن مثله ما يركبوا أو ما يركبون ومثل ما يركبون أو لا تعلمون، والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. يعني إن الله تعالى سوف يخلق لكم هذه المركبات التي لا تتصورون الآن، ليس لكم علم بذلك. ثم إن الله تعالى أعطى العلم النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الأمور كلها لكي لا يقول الإنسان بعد ذلك أنه كان إشارة إلى خلق هذه الدواب وأنتم تقولون إنها نبوات وتقولون إنها إشارة إلى مركبات في المستقبل. وإذا كان أحد يعترض على ذلك فإن أحاديث الدجال قد أفهمه وأسكته إلى الأبد. فإن الآية إن أسلوب بيان الآيات هي يخبرنا أن تقول لا تعلم يخلق ما لا تعلمون. أما هذه الحيوانات التي تركب إليها فهي معروفة ولم يضاف إليها ولا إشارة أنها يضاف إليها، فهي المعروفة التي تركبها. فإن فكرة ابتكار هذه المراكب العجيبة التي لم يكن للإنسان ذلك الزمن حتى يتصور، فلم يكن له علم، فهناك نبوة في هذه الأحاديث لابتكار تلك المراكب التي سوف تمشي بواسطة النار. هذه الأحاديث هي تشرح هذه الابتكارات، فهذا هو إعجاز وحيد يقدر على أن يفهم جميع أعداء الإسلام. فإن هذه ما نشاهده هي لا يوثق لا يصدق، لكن هذه النبوة تتحقق. فإنني قد جربت كثيرا مرارا في مجالس الأسئلة والأجوبة أن هؤلاء الأعداء الإسلام هم يثيرون هذا الاعتراض. فذات مرة سئلت عن أنتي كرايست يعني الدجال المسيح الدجال، فعندما بينت لكم هذه الأحاديث فهؤلاء هم أعداء الإسلام كانوا يريدون أن يثبتوا أن المراد من أنتي كرايست يعني الدجال المسلمون وكبار وصلحاء الإسلام، فهؤلاء كانوا يثبتون أن المراد من الدجال هؤلاء المسلمون. فهذا كان قسيس قد أثار هذه الوسوسة وأن تقدم هذه الأمور الجيدة. فهذا المجلس كان قد عقد في مجلس، وكان الأساتذة والطلاب يتأثرون بحق الإسلام جيدا، ولإبطال ذلك التأثير كان قسيس قد جاء من بعيد وهو طلب من أحد الطلاب أن يثير هذا السؤال، لكنني إنما بينت هذه الأحاديث ما رأيت ذلك القسيس ويبدو أنه قد هرب، لأنني عندما بدأت نبوات الدجال وقلت أنني أعرفكم بهذه وأقدم لكم الأمارات وأخبروني أنتم من هؤلاء هم الدجال، أي شعب ابتكر هذه المراكب، أي قوم وأي أمة كسب السيطرة على العالم. فبدون استثناء جميع الطلاب إما كانوا يحركون رأسهم تأييدا لي أو كانوا يرفعون الرأس أو كانوا يصوتون. فسألتم هل عرفتم ذلك؟ فقالوا نعم عرفنا من هو الدجال، لكن المشكلة أن هؤلاء المشايخ هم لا يعرفون. هؤلاء المساكين الذين هم يسمون الدجال فهم يعرفون وبدون أي غضب، فيقولون نعم هذا هو المراد. فإن هذه النبوة لا يمكن أن تنطبق على غير هذه المراكب المبتكرة الحديثة، وبجلاء انطبقت أنه لا يبقى لنا مجال لأي تعبير آخر. يقول حضرته إن الذين هم اكتشفوا هذه المراكب والذين هم يملكون هذه المراكب فهم من هذا الشعب من هذه الأمة إن الكسابسة الذين هم يقدمون الفكرة الخاطئة عن المسيح هم الدجالون وليس العلماء الغربيون. فإن أنتي كرايست يعني الدجال ليس المراد من أنتي كرايست أبدا هؤلاء العلماء الغربيون، بل المراد منه هؤلاء الكسابسة الذين عيونهم اليمنى هي عمياء. فبل المراد ويمكن أن يقول إن المراد حيث ورد في الحديث العين اليسرى عين العمياء وعين الباصرة، فالمراد منه طبقتان من هذا الشعب، فالذين هم أنتي كرايست يعني الدجال فهم
هم عمي دينيا، فإن العلماء منهم الذين هم يخدمون هؤلاء ويبتكرون هذه المراكب، فهم يملكون العين اليسرى ولا يملكون العين اليمنى. فهؤلاء العلماء الآن تغير شيء في حالة هؤلاء العلماء، وإلا جميع العلماء كانوا إلى الآن يصفون أنفسهم علمانيين، وذلك وسبب ذلك أن هذه العين العمياء كانت تعارض أصحاب هؤلاء العين الباصرة، وكانوا قد أحرقوهم. فهذا هو المعنى الصحيح للدجال. فهؤلاء المعنى الذين هم سوف يسيطرون على العالم هم ويتقدمون هم الأمة المسيحية، فيكون لهذه الأمة جزءان طبقتان، فطبقة منهم يكون متفرسة جدا، فسوف يبصر إلى ما تحت الثرى، فهم سوف يكتشفون الأسرار الغريبة ويبتكرون الأشياء العجيبة. لكن هذه الآن عين الباصرة هي اليسرى، بمعنى ذلك أن هؤلاء هم يكونوا علمانيين وليس لهم علاقة بالدين. فهنا تبقى من نفس الأمة التي هي في الحقيقة أنتي كرايست يعني الدجال، هم الكسابسة الذين قدموا الفكرة الخاطئة جدا للمسيح وألهقوا الأضرار الفادحة للمسيحية. فهؤلاء هم الدجال، هم المسيح الدجال في الحقيقة، ليسوا إنهم هم يؤيدون المسيح الإسلام في الظاهر، لكنهم يقدمون الأفكار الافتراضية التي ألهقت الأضرار الفادحة بالمسيح الإسلام. فبهذا أنهي هذا الدرس، أقدم هذا. فهناك هذا دكتور جي بيترسون، وبعد ذلك كتب سمايد، فإنني أتذكر سميث هذا، فإنني قد طلبت من هؤلاء الذين يرسلون هذه المقتبسات، وطلبت منهم مرارا أن يكتبوا الاسم الإنجليزي أو بلفظها الصحيح، ويكتبوا بالحروف الإنجليزية، لكن هؤلاء هم الذين يترجمون ويرسلون هذه المقتبسات، يكتبون هذه لفظة هذه الأسماء باللغة الأردية. فهذا يحدث فيها أخطاء كثيرة، ونحن نواجه مشكلة كبيرة للتوصل إلى الأسماء الحقيقية باللغة الإنجليزية باللغة الرومانية اللاتينية. ففي هذا الكتاب الذي كتبت أن كنا بحاجة إلى بحث بعض الأسماء عن علماء البوذية، فهؤلاء هم يكتبون الأسماء باللغة الأردية. فقد واجهنا مشكلة كبيرة، وإلى الآن لم نستطع أن نتوصل إلى الأسماء. على كل حال قد استعنا من السيدة سالية صفي، فهي قدمت لي المساعدة بواسطة الكمبيوتر، فبحثت كثيرا في المكتبات أيضا. فإلى الآن الحمد لله تقريبا قد حللنا جميع الأسماء إلا ما ندر. فإنني ألتمس من الباحثين الأحمديين أنهم عندما يكتبون الأسماء باللغة اللاتينية فأرجو أن يكتبوا الأسماء باللغة اللاتينية بلغتها الأصلية وبنفسها الصحيح وبحروفها الإنجليزية حيث توجد، فبذلك نستطيع أن نتوصل إلى الصحيح. على كل حال هذا جي بيترسون هذا شخص معروف وله كتاب إلهام الكتاب المقدس. قد ورد في هذا الكتاب هناك كثير من الأمور التي غيرت أفكاري واعتقادي عن الكتاب المقدس. هي تقدم من أشخاص الذين هم ليسوا ملحدين وليسوا لا دينيين وليسوا هم يعادون الدين ولا يسيئون إليه، بل إنهم قد انشغلوا في البحوث بمنتهى الأدب لسنين طويلة، قد بحثوا في هذه الأمور. من هؤلاء هم بروفيسورات الجامعات وأساقفة الكنيسة وأصحاب المناصب العليا وأناس الذين لا يشك في علميتهم ودينهم وعبادتهم لله تعالى. فهؤلاء ليسوا جماعة واحدة، بل هؤلاء أصحاب الأفكار المختلفة. فهؤلاء يقدمون، هم لا يفكرون ولا يعتقدون في الكتاب المقدس كما كانوا قد علموا في الطفولة. يقول حضرته أن المراد أن هؤلاء الكسابسة هم ألهقوا الأضرار فادحة بالكتاب المقدس. هذه الأجيال العلمية
هؤلاء الأساقفة علموا هؤلاء الأجيال العلمية التعليم عن الكتاب المقدس حتى جعلوهم اللادينيين، فهؤلاء قد انحرفوا عن الدين فجعلوا هؤلاء الأساقفة وهؤلاء الناس الملحدين بسبب تفسيراتهم الخاطئة للكتاب المقدس. فهذا لا أقول أنا، بل هذا ما قاله وأيد هذه الفكرة جي بيترسون، فيقول إن الأمر الذي غير أفكاري واعتقادي عن الكتاب المقدس هي كانت أولئك المعلمون الذين علمونا عن الكتاب المقدس هذه الأفكار الخاطئة. فهذا هو المراد عن أنتي كرايست المسيح الدجال، يعني الذي يقدم الأفكار ضد صدق المسيح، فهم يقدمون من عندهم هذه الأفكار. فإن القرآن الكريم ما قدم هذه النبوات عن المسيح الدجال فهي تسمى إعجاز. فكيف قد بين الله تعالى ورسم صورة عينين إحداهما باصرة وإحداهما عمية، عين الأنبياء هي تلحق الأضرار بمن هو صديقة له، فهذه العين العمياء ألحقت أضرار فاتحة للدين، فانبعث منها البرولتاريا التي نسميها الشيوعية، فهذا دجل كبير نظيم فألحق ضرر فاتح لهذا الزمن. ففي القرآن الكريم هناك نبوات واضحة عن هؤلاء الناس، وإذا كان هناك التباس فقد بينها وأزال ذلك الالتباس سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بأحاديثه ونبواته وفسرها وأمات جميع اللسان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد. وإذا بقي بعض الأشياء فسوف أتناولها غدا إن شاء الله، وبعد ذلك نبدأ.